ورحمة الله وبركاته. البنات كيف دايرين؟ بخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. انا اليوم غادي نصايب معكم الحريره ديالي. المهم يا بسم الله على بركة الله. انا دايرة هنايا قزبر ومعدنوس وكرافس كلشي مقطع، مطيشه 8 الحبات مقطعين، بصله كبيرة مقطعه، هنا الحمص والعدس والشي الاخر. المقادير في نفس الوقت نخدم ونعطيكم المقادير في نفس الوقت. يا بسم الله كندير كلشي هنا في الكوكوط كنطحنو. نزيدو عليها زلافه الحمص، واحد المعالق كبارين ديال العدس، ما نستعملش العدس بزاف. وغادي نديرو العطريه. المهم البنات دابا غنزيدو العطريه، غناخدو الملحة، معلقه ديال البزار، سكينجبير، الخرقوم، كنديرش فيها انا الزيت بزاف، غير واحد شوية، واحد القياس ديال المعلقة. واحد المعلقة ديال السمن حار، ودابا البنات غنشعلوا عليها وغنزيدوا عليها ضامه البنه ومطيشه الحك. نزيدوا عليها مطيشه الحك. انتي ولا بغيتي ديريها حتى الاخر فاش تكوني كدوريها. كيف قلت لكم بغيتي ديري مطيشه وكنور حتى الاخر فاش كتكونوا كدوروها هما والشعريه والدقيق. بغيتو ديروهم في الاول اللي بغيتو، قاصحة مع البرد كلشي جامد، اصلا يديا جامدين. ايوا المهم البنات غادي نحركها شوية ونمرقها ونسد عليها واحد نص ساعة ونرجعوا نعاود باش ندورها. المهم البنات من بعد ما درت الحريره كطيب غادي ندير سميتو غنصايب المسمن. ندير المسمن معمر مع الحريره. غناخذ دقيق، كيلو ديال الدقيق مخلط بالفورص والدقيق ديال الزرع. المهم غنزيد عليه الملح، ونخلطوه بالماء بارد. بسم الله. انا كثرت وهذه ما واخداش راحتي فيها، خصني نحولها. دابا من بعد ما جمعت العجينة. هنا شوية. مزيان. من بعد ما كندلكوها كنخليوها ترتاح. المهم البنات من بعد ما دلكت انا حطيتها هنا، نغطيها لمدة ديال واحد 10 دقائق، خليها ترتاح ونمشي نوجد ليها الحشوه ديال المسمن. خفاتني العجينة ياك. البنات من بعد ما ارتاحت العجينة غادي نقطعوها. المهم نتوما كتختاروا الحجم اللي بغيتو ديال الحبة قداش تجيكم. انا شوية صراحة مقصحتو شوية. كنبقاو بحال هكا حتى كنكملوا الكمية كاملة اللي عندنا. كنقطعوه كامل هكا ملي كنساليو كنخليوه يرتاح عاود واحد، المهم على حسب، لان الدقيق كله الدقيق كله كاين اللي كيترخف بالزربه، كاين اللي كيبقى شاد في راسو. المهم داكشي راكم عارفين. المهم البنات هانتوما من بعد ما ساليتو من التكوار كنخليه يرتاح واحد، غنغطيه ونخليه يرتاح واحد 10 دقائق ولا ربع ساعة على حسب كل واحد شنو، المهم على حسب واش. المهم بدا من بعد ما خلينا داكشي كيرتاح، هنا البصله مقطعه، شوية ديال الزيت البلدية، مقلة سخونة، نخليو هادشي كيتشحر. كنزيدو عليها ضامات البنه، الدجاج ولا بقر على حسب اللي كل واحد شنو كيبغي. المهم هادشي ماشي مشكل، بحال الدجاج بحال البقر. كنخليو هاد البصله تنزل مزيان، كتنسم بكنور، وعاد غنديروا ليها العطريه. ودابا من بعد ما نزلت البصله نزيدو عليها شوية د الملحة، شوية د الكمون، تحميره، عليها شوية د البوطه باش ما تحرقش ليا. شوية السودانية، المهم دابا ملي درنا ليها العطريه نحركوها، راه تقريبا طابت. المهم انا ما كثرتش الحشوه بزاف، كاين اللي نخليهم خاويين كاع حيت بنتي ما كتبغيش ليا ياكل العامر. وهذه الحريره ها هي فتحتها من بعد ما طابت نص ساعة، نخليها تغلى باش نزيد ليها الدقيق، طحنته مع الماء والشعريه. المهم خلي سميتو. دابا غنزيدو ليه الزيتون مقطع. المهم هو الزيتون، نخليه واحد شوية وغنزيدو له قزبر ومعدنوس مقطع. الحريره مازال ما غلات، خليها حتى تغلى. نزيدو ليه القزبر ومعدنوس، بالنسبة للزيتون والبصله الكمية على حسب الاختيار ديالكم. الزيتون لكن كيعجبكم راه غتكثروا كثار على حسب كل على حسب الرغبة ديال الانسان. وصافي دابا الحشوه ديالنا ها هي واجدة. غندوزو للمسمن، غنبدا نطلق المسمن باش نعمر، نخلي الحشوه تبرد شوية واحد 5 دقائق وغنمشي للمسمن. دابا من بعد ما ارتاحت العجينة شوية كنطلقوا المسمن. المهم ما قلتش لكم الزيت والزبده راه معروفين، انا ما كثرتش الزبدة بزاف لان غيجي معمر داكشي علاش. تقطع شوية معليش. ودابا من بعد ما غلات الحريره كنخويو عليها الدقيق مطحون. كنحركو. كنخليوها تغلى، كنبقاو نحركو. المهم البنات غادي نبقى بحال هكا حتى نكمل الكمية كاملة. المهم غنبقى حتى نكمل الكمية اللي عندي كاملة، وغنمشي باش نبدا نطيب حيت هادشي غيطيب عليا، وهادشي اللي كاين. ودابا من بعد ما سخنات المقله غادي نديرو المسمن ديالنا يطيب، وغندورو الحريره نحركوها. كنبقاو نحركوه بحال هكا حتى كيتحمر لينا. ودابا نزيد واحد 4 المعالق ديال الشعرية كبار في الحريره صافي، انا عبراهم اصلا. نشوف المسمنه وقيله تحرقات. وها هي المسمنه ديالنا من بعد ما طابت. كنعاودو نزيدو. المهم البنات غنبقاو غاديين حتى نكملوا الكمية كاملة. المهم البنات غنخليكم دابا، نخلي المسمن يطيب حتى نكمل الكمية كاملة ونتلاقاو. هانتوما البنات من بعد ما طابت الحريره ها هي كيفاش كتجي، والمسمن حتى هو ها هي طابت صافي. دابا حنا سالينا وغنرجعوا في التقديم. المهم البنات هذا هو العشاء ديالي، ها الحريره وجدات. من بعد ما وجدنا الحريره ونسمنها هو كيف كتشوفوا، ها هو المسمن كيف كتشوفوا. ايوا دابا غادي نخويو الحريره. ايوا هادشي اللي كاين، وشكرا لكم بزاف وبسلامه عليكم. وكنتمنى من البنات اللي ما مشتركينش معايا، اللي مازالين جداد، يديروا اشتراك في القناة، واللي مشتركين معايا مرحبا بهم، واللي عجبو الفيديو يدير j'aime ويخلي لي تعليق. وشكرا لكم بزاف ومع السلامة.